مرحبا يا جماعة الخير، عساكم القوة. هذه اللي يسمونها بيت والله لور، والله هذه اللي نستخدمهم حق jigging وكاستنج هالسوالف. يا جماعة الخير بقول لكم أشياء يمكن تنفعكم، فكل واحدة سعرها يختلف، كل ما لما نستخدمها مدة طويلة يصيرها إتلاف. ساعة تضطر تشتري أي شيء جديد، يعني خلينا نقول كمثلا هذه أنت تستخدمها تصيد لك من عدة أنواع السمك الموجودة في البحر، خلينا نقول ربيب الأحلاح وأشياء ثانية بعد. هذا اللي بالزاوية الاثنين هاي كاستنج، هاي يختلفون عن هذي، معنا هذي كلهم جيكينج وأوزانهم تختلف وكل شيء يختلف عن الشيء الثاني. هذه حق الخثاثنج. المهم يا جماعة الخير، احنا نستخدم خلينا نقول مثلا هذه 14 جرام هاي 12 جرام، نستخدم اي شيء من هذين حق جيجينج. احنا ما ندري شنو الموجود في عمق البحر، صخور من طحالب من حشيش وحشايش والسوالف اللي تطلع في البحر، ما ندري. نفس ما خبرتكم احنا ما ندري شنو في عمق البحر، احنا رايحين جايين بس جيجينج وذي غير. شو يا جماعة الخير، هذه أنا استخدمتها في عدة أشياء وجمعت لي الحمد لله من أشياء كثيرة. هذه لونها الأصلي لون بنفسجي فاتح على هذا. عقب ما استخدمته صدى إتلاف وكاني لونها طاير. المهم من الجهة الثانية كان نفس الشيء، فرديت حطيت عليها دورت السوق لين ما حصلت شيء اللي نقدر نستخدمه. مثل ما نقول نقدر نستخدم هذه مرة ثانية حق اللي عنده فلوس، اللي مثل ما تقول عندك فلوس تبي تشتري لك واحدة جديدة تقدر تشتريها مو مشكلة، فليش نقطها هذه عقب ما تطير لونها؟ ليش نرميها يعني يصير إتلاف ولا شيء؟ يا جماعة الخير نفس ما خبرتكم يا جماعة الخير، رديت حطيت عليها ألوان ودي وطلعت شيء اللي هو ضد الماي ما يطير. أنا استخدمت أشياء كثيرة، فتعرفوا ماي بحر مالح ودي كاستيكرات اللي هي 3D ودي، فما صلح. فشفتوها الحين بضرب عليها إضاءة عشان بين عندكم اللمع اللي فيها. يا جماعة الخير هذه اللمعة اللي موجودة الحين، عقب ما رديت جبتها استخدمها مرة ثانية. طبعا نفس ما خبرتكم هي صبغة الأصلية، بعد صدى إتلاف. شوفوا البقعة البيضة ذي، هاي عدة استخدامات، ترجع تحت مثل ما يقول لك، تصيدها احتكاك من الصخور من أي شيء ثاني. إذا أنت كنت تحدق على السيف اللي يسمونه إنشور، شو يا جماعة الخير اللمعة اللي فيها، وبقول لكم شنو دي. هاي 12 جرام لحد الآن صبغتها الأصلية، مع صدى إتلاف بسيط لحد الآن تحت الاستخدام، ودي صدى إتلاف بعد.
هذه خلينا نقول انت تستخدمها ما قدرت تصيد ولا تجيب لك شيء. بعد ان شاء الله الفيديوهات الجاية بقول لكم شنو تنقلها شو يسوي بها شلون كتجارب نجرب ونجيبها في الاستخدام. لحظات بقول لكم شنو هالألوان اللي استخدمتها عشان أجيبها مرة ثانية في الاستخدام عشان أستخدمها مرة ثانية. شوية يا جماعة الخير. دقايق بس. دور افتريت اليوم فكرت عليه وعرفت شنو اللي نقدر نستخدمه. يا جماعة الخير شوفوا هذه اللي يسمونها نيل بولش، يعني حنة أظافر اللي حق البنات يستخدمونها. هاي سيلفر مثل شفتوها، هاي سيلفر. هذه جليتر لماع. هاي اللون الأزرق، هاي اللون الأحمر بعد شوي فيه جليتر. هذه الكول يعني تضرب اللور هذه أول، عقب تضرب تغطيه بهالجليتر عشان يعطيك لمعة. خلنا نضرب عليه إضاءة لأن المكان اللي جالس فيه ما فيه إضاءة، أنا جالس برا البيت. شوفوا يا جماعة الخير شوفوا شلون هاي جليتر. هذا اللون الأحمر شباب. ما يبي له شيء، تقدر تستخدمها مرة ثانية في ماء البحر ما يضير. تعرفون يمكن البنات والحريم يستخدمون حن الأظافر في يدهم، يغسلون يدهم عدة مرات تتم حن الأظافر ما تطير إلا بهذاك السائل الخاص اللي يسمونه الأسيتوس تنار نيل بولش ريموفر، ما تطير حن الأظافر إلا بهالسوالف. في الماي ما تطير بسهولة. فهذه تعرضت وأنا جربتها في البحر الماي المالح فما طار اللون اكو على ما هو. بعض الشغلة بس بسيطة. فأنا اوريدي حطيت عليها الحنة أظافر. خلينا نقول هني البقعة البيضة هالجهة على شوي. مني خله لين ما ينشف، وبين 5 دقايق يبس على السوالف دي. شفتوا يا جماعة الخير هني هاي لونها الأصلي حطيت عليه. خلينا نقول نغير لونها شوي عشان قبل استخدم هذي ترج الغرشة عدل، عشان هاي اللماع اللي موجود الجليتر والسوالف. شو يا جماعة الخير خلينا نعطيها لون شوي إضافي. هذه إعادة استخدامها مرة ثانية. شوف شلون هاي صبغتي الأصلية.
إذا صدها تلاف شي ترميها. في طريقة ثانية إذا تطلب لك أونلاين استيكرات اللي خاصة حق اللور، هني دوات ما حصلت استيكرات خاصة لللور. في موجودة استيكرات عادية بس استخدمتها في الماي طارت. لأن الجلو الصمغ اللي موجود بالخلف هذه ما يتحمل الماي يعني. فهو ستيكرين موجودين خاصة باللور. تذكرون يا شباب السيارة توديه حق محلات اللي يضربون بوليس والسوالف، يحط لك ستيكر على السيارة كاملة، يسويها مات، يسويها أي لون اللي بتبيه. هالاستيكرات قوية، لأن ليش عقب ما تحط الستيكر تضربه حرارة، هذه يود عدل. فلازم تستخدم ستيكر خاص يعني اللور، يا استخدم ستيكر هذا من السيارات. فأنا طالب لي حاليا برا ستيكرات اللي خاصة اللور. إن شاء الله الفيديوهات الجاية بقول لكم شلون طريقة تركيب ستيكر وهالسوالف خطوة بخطوة. فهذه مبدأ يعني خبرتكم اللي يبي يستخدم اللور اللي هي حق الجيجينج، كثر ما نصيدها احتكاك وضربات بحر تحت، يعني ما ندري شنو الموجود داخل، يعني عندنا عينك اللي طلع دي. فشوفوا يا جماعة الخير نضرب عليه إضاءة. شلون اللمعة هم اللون الأحمر الأزرق فوق. شفتوا انتوا الباقي اللي كانوا موجودين عندي في البداية، حطيت لكم فوق الطاولة فيها ألوان، عدة ألوان تقدر تغير لون القطعة اللي انت بتستخدمها لون ثاني جذاب يخلي يلفت انتباه السمك على ذي الشيء. هاي طبعا لونها الأصلي، هذه 12 جرام، هذه اللي تحت 14 جرام. شوفوا هذه بعد صودها تلاف قدامكم بايبها. خلنا نحط عليها الجليتر بس ما قلت لكم ترجلوا هذه عدل على تقدر تستخدمها الحين زحمة بعد مثل ما تقولون، حتى لو طلبت شيء من برا يوصلك شوي متأخر على الأقل أنت رحت الرصيف على البحر، أي ساحل تروح له ساعات تحصل صخور، ساعات تحصل ساحل في رمل، يختلف. نقدر نحط هذا الجليتر يا لون الأزرق. يا جماعة الخير هذا الجليتر غطي الرق اللي فيه هذه الموجود. هاي اللون الأزرق قدامكم. هاي ثاني واحدة اللي حطيت عليها عشان أعطي الضربة اللي موجودة. إن شاء الله يا جماعة الخير الفيديوهات الجاية أحط لكم شلون تربط بين الحرير والليدر لاين. الليدر اللي هي بين الخيط اللي نستخدمه احنا فلوروكاربون حق كمتر والله أقل من متر حق جيجينج وكاستيك السوالف. في ربطات خاصة وذي إن شاء الله بنزل لكم فيديوهات.
الفيديو الجاي ان شاء الله بيكون عن هذه اللي هي مالت كاستنج. شوفوا يا جماعة الخير، شوفوا الاستيكرات كانت فيها ضربات كثيرة سحبت فيها، يعني سمك كبار اللي هو خلينا نقول سبيطي ودولمي من قبل هالسوالف، حتى حاقول اللي هو شوف هالجهة شلون اللون طاير ذي، فأنا من ذيك الساعة ما جت الفكرة في بالي عن هذه محنة أظافر مثل البنات اللي حطت عليها نجوم. هذه الجهة يا جماعة الخير حطيت عليها كتجربة، بقى الحين أجربها في البحر، بقى أنا طالب بعد من برا العيون اللي هي 3D اللي انت وصلني، ان شاء الله نكمل الفيديو عنها كامل. شوف يا جماعة الخير اكو لمعة موجودة، عساكم من القوة، نشوفكم ان شاء الله. ودمتم سالمين.